سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وقت يدخل لكم هذا الفيديو البنات. اليوم جبت لكم وصفه تاع الكران على طريقتي وكيفاش نحضرها انايا، وكذلك كيفاش نعبروا الكران. يعني بزاف الاخوات عندهم مشكل في التعبير تاع الكران تاع الماء، يعني كاين اللي يجيها غليظ، كاين اللي يجيها رقيق بزاف، كاين اللي راكم فاهمين يعني. والكميه تاع الكران اللي نحتاجوها نعطيكم انا طريقتي كيفاش نعبر باش يجيني الكران تاعي نيشان. وان شاء الله يا ربي تستفادوا من هذه الطريقه ومن هذه الوصفه، وان شاء الله تعجبكم وتجربوها. نوريكم يعني المقادير تاع هذه الوصفه ان شاء الله. اول حاجه بسم الله، عندي هنا 2 كيسان نتاع الكران، يعني كما راكم تعرفوا الحمص مطحون، يعني كما راكم تشوفوا راني معمرتهم مليح. وها هو النوع تاع الكاس البنات كما راكم تشوفوا. هنا عندي كاس تاع اتاي ناقص صبع نتاع الزيت. هذا كاس تاع اتاي ناقص صبع نتاع الزيت كما راكم تشوفوا. وهنا كذلك كاس تاع اتاي ناقص صبع نتاع الحليب، فهمتوا. وهنا عندي الملح، يعني الملح عينكم ميزانكم حسب الحاجه. ونحتاجوا الكمون اللي هو ضروري في الكران نتاعنا. نعاودوا المقادير مع بعض البنات. هنا عندي 2 كيسان معمرين نتاع الكران، يعني حمص مطحون. كاس هنا تاع اتاي ناقص صبع نتاع زيت، وكذلك كاس تاع اتاي ناقص صبع نتاع الحليب عادي يعني بارد ماشي دافي ولا. والملح حسب الحاجه، والكمون يعني اللي هو ضروري كما قلت لكم. اول حاجه البنات نجيبها، انا اختاريت هاد البلاطو اللي ندير فيه الكران نتاعي. كما راكم تشوفوا البنات راه خاوي، يعني ماني مدهنه حتى ما والو. نشوفوا بهذه الطريقه. هنا هاد المرحله البنات ضروريه باش تعرفوا يعني العبار تاع الكران تاعكم، هاد المرحله ضروريه. هنا جيبوا الماء تاعكم، الماء يكون بارد ماشي دافي، والصينيه تاعكم كذلك تكون خاويه. راح نفرغ الماء بهذه الطريقه، يعني انا هكا فاش نعبر الكران تاعي كما راكم تشوفوا معايا. يعني طريقه سهله جدا، ما تحتاجوش انكم تعبروا يعني بهذه الطريقه وعبروا. انا اكتفي يعني بهذا المقدار تاع الماء، على خاطر كي راح نطيبوا الكران ان شاء الله راح هذاك الماء راح ينقص ينشف، يعني يعاود يولي شويه رقيق، يعني ما راحش ينتفخ معانا. فهمتوا البنات. انا هذه هي الكميه تاع الماء تاعي. راح نجيب يعني باسينه فاش نخوي هذا الماء. هنا جبت الباسينه تاعي البنات، راح نخوي هذاك الماء اللي عبرته معاكم بهذه الطريقه. هنا في هذه المرحله البنات واش ندير، يعني هذه طريقتي البنات، وانتم الا عندكم طريقه واحده اخرى يعني مانيش عارفه. المهم انا نوري لكم كيفاش ندير. راح هاد الصينيه اللي فيها الماء كما راكم تشوفوا، راح نشعل هنايا الكويزينيير الغاز، يعني نشعلها غير شويه، ندف فيها غير شويه ينشف هذا الماء. وراح يعني نشف هذا الماء باش نكب عليه هذا الزيت، نديرها في الصينيه، ندف فيه هذا الزيت في الصينيه يعني فوق الغاز، غير ندف فيها كما نقولوا حنا عاد، ونديرها مع الخليط. فهمتوا البنات. انا دروك راح نشفها وتكون فوق الغاز، نشعل عليها الغاز ونخلي هذا الماء ينشف، ونعاود نكب هذاك الزيت نخليه يدفى باش نزيده مع الخليط نتاع الماء والكران والحليب. هنا بلا ما راه تسخن لي هذيك تطفى لي هذيك الصينيه تاعي. اول حاجه راح نديرها البنات، راح نخوي هذاك الكران 2 كيسان هذوك تاع الحمص مطحون بهذه الطريقه، ونضيف عليهم يعني قبل ما نضيف عليهم الحليب راح نخلطوا مليح. خلطوا مليح حتى ما يبقى لناش هذوك الكويرات تاع هذاك الكران. هاد العمليه ماذا بكم البنات ديروها شويه على بكري، يعني وتخليو هذاك الكران تاعكم يرتاح ينتفخ مليح في الماء، عاد باش من بعد كي تقرب العشاء ولا الفطور تاعكم طيبوه. هنا بعد ما خلطت مليح راح نزيد هذاك الكاس تاع الحليب. بسم الله. نزيدوا الملح، يعني عينكم ميزانكم الملح البنات باش ما يجيكمش الكران مالح ثاني وما يجيكمش مسوس. ونضيفوا كذلك الكمون. كما نعرفوا
الكران يحب الكمون، نضيفو كميات تاع الكمون، لاباس بها تكون شويه مليحه. وما تنساوش توجدوا الهريسه الحاره البنات. ونخلطوا مليح مليح بلاش ما يتفنى هذاك الزيت نتاعنا. هنا بعد ما دفيت هذاك الزيت في هذيك الصينيه راح نخويه مباشره ونخلطوا البنات. خلطوا مليح كما راكم تشوفوا، خويته مباشره من الصينيه البنات. هاد الطريقه راح تجيكم بنينه بنينه بنينه، الكران تاعكم راح يجيكم بنين بزاف. هنا البنات بعد ما نخلطوه مليح راح نغطيه ونخليه يرتاح حتى يجي الوقت باش نطيبه عاد، ونفرغه في الصينيه ونحيه في الفرن. يعني الفرن يكون نشعلوه من تحت ومن الفوق، والفرن ما يكونش ناقص، يكون شويه زايد. كما تعرفوا الكران يبغي النار قويه شويه. ان شاء الله نوريه لكم في المرحله الاخيره كيف. فوالا البنات، هنا بعد ما خليت هذاك الكران ارتاح وجا الوقت اللي باش نحيه في الفور. هنا اكيد كنت الفور ديجا سخنته من قبل، يعني كما قلت لكم النار تاع الكران ما تكونش قليله، يعني تكون شويه قاويه. كران كما تعرفوا جاري، علاش يقولوا له الحامي، كاين دي بلايص اللي يقولوا له الحامي. خلطوا مليح هذاك الكران تاعكم بهذه الطريقه، يعني نخلطوه ونفرغوه كامل في الصينيه تاعنا. فوالا نفرغوه كامل. وهنا البنات انا راح يعني نديره يطيب ان شاء الله، يطيب في خاطره ويتحمر لي مليح حتى يدير هذيك الطبقه كما تعرفوا تاع الكران ان شاء الله. ونوليو في يعني كي يطيب، بعد ما يطيب نوريه لكم ان شاء الله. كما راكم تشوفوا صراحه البنات انا نحب هذا البلا يعني تاع الكران، خاطر كاين هذوك الصواني تاع الكران دي فوا اللي يجيو محلولين، يعني يجيو متقوبين منا في القنوت هنا وكي نكبوا يبقى يخرج لنا منا في القنت. وهادو لا، هادو مبلعين، يعني كي تكبوا الخليط نتاعكم ما تخافوش ما يسيلكمش. يلا البنات انا راح نديرها يطيب ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. اذا حبيباتي هذه هي النتيجه الاخيره نتاع الكران تاعي، تجي روعه ما شاء الله. يعني كما شفتوا تجي هذيك القشره الفوقانيه محمره وتجي مقرمشه، يعني ما تجيش طريه ولا والله العظيم صدقوني جربوا هذه الطريقه وردوا لي الخبر. وكما شفتوا طريقه بسيطه، وطريقه كيفاش نعبروا ثاني بسيطه يعني سهله. كاين بزاف اخوات ما يكونش عندهم هذه الفكره. ان شاء الله يا ربي تكونوا استفدتوا منها يا رب العالمين، وان شاء الله تجربوها وتعجبكم وتردوا لي الخبر. ما بقى لي نقول لكم تهلاو في رواحكم حبيباتي وغزلاتي، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. تهلاو في رواحكم، الى اللقاء.